Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. السلام عليكم، معكم عماد في فيديو جديد. هذا الفيديو ديال اليوم غنهضروا على كيفاش نقطعوا الضفيرات ديال الكناري، نقطعوا لهم الضفيرات ديالهم وما ناديوش ليه الصباعات ديالو وما ناديوش ليه الضفيرات، حيت لحقاش وسط الضفر ديالو كاين واحد العريق. هنينا كيورافو كاين واحد العريق عنده وسط الضفر ديالو. هذاك العريق الا قصنا عليه بالمقص ديال الضفر غادي نديروا ليه واحد لابسي في الضفيرات ديالو، غيولي الطائر ديالنا مريض. المهم الطائر ديالنا دابا حنايا غنقطعوا ليه الضفيرات ديالو ونوريكم كيفاش الطريقه كيفاش نقطعوه. وما تنساوش ديروا جيم وابونيو وتفعلوا الجرس. يلا نستافدوا مع عماد. الطائر ديالنا هو هذا طائر الكناري. كيفاش تلاحظوا الضفيرات ديالو طوالين، غادي نقطعوهم ليه. والطريقه كيفاش نقطعوهم الطريقه راه ساهله ما صعيباش بزاف. بحال الطائر ديالنا دابا حنايا الضفر ديالو تيكونوا دايرين بحال هكا مكروشين، ولكن الطائر ديالنا الا بغينا باش ما يبقاش هذوك الضفار ديالهم مكروشين ولا يتروا ليه، وقيته ديال التزاوج ما ياثرش على النشوه ويلقح لينا البيض مزيان ما يزلقش باش يكون فوق الانثى ديالو، تنقطعوهم ليه. ما تقطعش ليه الضفر ديالو بحال هكا، تنقطعوهم ليه يكونوا بوانتين واحد شويه بحال هاك الطريقه. هي ساهله. وردوا البال من هادوك العروق اللي عنده وسط الضفر ديالو. هذوك العريقات اللي قصي ليه العريق ديالو هانتوما كيفاش تلاحظوا هنايا هما قطعنا ليه الضفيرات ديالهم مابقاوش طوال كي تشوفوا. ولا بانوا لكم ولا بانت لكم في الكاميرا يبان لكم واحد العريق رقيق وسط الضفر ديالو. هذاك العريق هو اللي تيعطيه هو فيه الدم، يعني هذاك العريق الا قصيه ليه غيبقى يدوز ليه الضفر ديالو بالدم وما غاديش يبقى الطائر ديالك مرتاح. هذه وحده. ثاني حاجه حاليا في المرحله ديال تغيير الريش، يعني خصنا ضروري نعطيو الطويرات ديالنا يدوشوا مزيان ولي فيتامين والماكله مزيانه. باش نعطيو هاد ثلاثه الحوايج نوفروهم للطويرات ديالنا تيكونوا بصحه جيده، وان شاء الله تيكون عندك موسم جيد الموسم القادم. يعني باش تعطي الطويرات ديالك لي فيتامين والماكله التغذيه الجيده والدوش وتيكون الطويرات ديالك مرتاحين ومبدلين مزيان، تيكون عندك الموسم الجاي تيكون عندك واحد ان شاء الله تيكون عندك واحد الاقبال، ولا تكون عندك واحد فرص كثيره باش تيكون عندك الموسم جيد في ليرفاج في التفراخ ديال الموسم الجاي. بحال دابا كيفاش تلاحظوا معايا انا غادي نطلق دابا الطوير هذا وسط الطويرات الاخرين. طلقتو وسط القفز الكبير وسط الطويرات الاخرين باش يرتاح حتى هويا. ارد القفز الصغير بلاصتو. كيفاش تلاحظوا انا البيت دابا حاليا مع وقيته ديال التبدال وقيته ديال تغيير الريش، البيت عندي كامل مرون كله عامل الريش. تنجمعو تقريبا كل يومين، ولكن الا صورت لكم الارضيه راه ماشي ساهله تكون مولاه باش تعرفوا. راه كاين اللي تيربيو في ريق جوج، ولكن فوقاش ديال تغيير الريش تيلقى مشكل عاد من انت اللي عندك شويه ديال الكونتيتي راه بزاف. المهم الاخوان كيف قلت لكم انايا حاليا دابا غادي نبقى نخدم معكم في هذه المرحله ديال تغيير الريش، كيفاش ندوز الشهرين ديال تغيير الريش دوزها بصحه جيده، والطريقه استعمال ديال الدواء ديال اللي تعطي الطويرات ديالكم في هذيك المرحله. بحال دابا انايا تنستخدم غير الاومنيفيت كمكمل غذائي تنعطيه للطويرات ديالي في المرحله ديال تغيير الريش، وكاين الميدافيت حتى هو تيعطيوه في مرحله تغيير الريش. انايا تنعطي غير الاومنيفيت حيت لحقاش باقي عندي اصلا راه فيه 14 الفيتامين، فيه 14 الفيتامين كامله فيتامينات اللي تتعاونهم على تغيير الريش ديالهم. الفيتامينات اللي فيها فيها تقريبا واحد 14 الفيتامين اللي فيها، بحال الفيتامين فيها فيتامين ا، فيتامين دي 3، فيتامين او، فيتامين ك، فيتامين بي 1، فيتامين بي 2، فيها الزنك، فيها الحديد، فيها بي 6، البي 12، الفيتامين سي، كلها فيتامينات. يعني تتسهل على الطير حيت لحقاش الطير في المرحله ديال تغيير الريش ديالو تيعطي بزاف ديال الطاقه من الداش ديالو تيستهلكها باش يخرج هذاك الريش. وكيفاش هذاك الريش يخرج عنده الريش بريو
روكو وكيكي راه محيحين. كيفاش تعطي الريش ديالو باش يخرج الريش ديالو في هذيك البريون وفي صحه جيده وكامل صحه ديال الطير. كيف تلاحظوا معايا غادي نوريكم شويه من البيت كيفاش مرون. شوفوا الارضيه، هادشي راه كامل ريش، هادشي راه جمعتو هانتوما، هادشي راه كامل كله ريش. الطويرات في المرحله ديال تغيير الريش بحال دابا الطير هذا هو راه ناصل الدياله ديالو، راه الاخر حتى هويا هاد التكر ديال لاكاط. هذا جوج ولاد ديال الريد فاكس راه باقي في مرحله التغيير حتى هما. هذا التكر ديال الاورانج، نذكر واحد اخر ديال الاورانج. هادو بعض الاناث والاولاد ديال هذا الموسم هذا. هنايا حتى هما بعض الاناث وبعض الاولاد. هانتوما شوف الارض كي دايره كامل، هادشي مربش. هادشي راه يلاه يومين تقريبا باش شطبت البيت وكررت لهم القفوزه. هانتوما هنايا راه درت غادي ندير واحد السجنه ديال البيروج. شوف كوكيش داير، شوف هو وريكي، هو وكيكي محيحين الفوق. هادو راه ما تندخلهمش بزاف في القفز، عشان نخليهم وسط القفز هنايا. شوف راه يجي على الانثى ديالو. هما السلعه الاخرى هادشي اللي عطا الله هنايا حاليا. هاد السلعه هي اللي كاينه. وكيفاش نقول لكم ديما انا راه غادي نخدم معكم بالمرحله مرحله بمرحله، وغادي نوريكم حتى الطريقه ديال الدوش. ونصيحه اخرى، الدوش اما دير فانيو دوشه بحال هادي برا القفز باش الطير ديالك شي دوش مرتاح، ولا غادي دير لهم كاينين بانيوات اللي دايرين بحال هادو وتيكونوا كبر من هذا شي شويه، تديروا لهم وسط القفز. والنصيحه اللي ننصحك انايا ننصح هذا البانيو بحال هكا تديروا لهم وسط الدوش. كاين هذا البانيو بحال هكا وكاين هذا البانيوات الصغار. هذا حيت لحقاش تهرس ليا ما بقاش نعطيه لهم، تندير لهم دواشات كبار بحال هادو. هما اللي عندي حاليا، هما هادو اللي عندي دابا باش نعطي الطوارات ديالي تيدوشوا فهاد الدواشات. حتى تعطي الطوارات ديالك تيدوشوا في مرحله ديال الريش، تغيير الريش راه مهم ليهم بزاف. والمكمل الغذائي مهم حتى هويا. والاهم هو باش تعطي المكمل الغذائي والتغذيه الصحيه، ماشي تكونش طالعه فيها بزاف ديال الدهنيات ولا بزاف ديال الحبوب الدهنيه ولا الحبوب الزيتيه بزاف، باش ما تهلكش لهم الكبده ديالهم والمعده ديالهم. ضروري الطويرات ديالنا في الدوش وقيته تغيير الريش والنقا ضروري تنقي لهم، وضروري ما تنساهمش بالماء. لحقاش دابا المرحله ديال الصيف راه كاين الصيد بزاف. على ود هكاك نقول لكم تهلاو في الطويرات ديالكم وردوا البال مع الطويرات ديالكم، لا تسافروا وتنساوهم بالماء. بحال دابا انا هذا هو قربت تسالي ليه شربات، خصني نبدل لهم الماء دابا. ما تمشيو فين، خليكم معايا غادي نعطي الطويرات ديالي تشرب وتشوفوا الطريقه كيفاش نعطيهم يشربوا. عاد نكملوا الفيديو. كيف تلاحظوا انا مشيت عمرت لهم الماء بدلتو لهم، وغادي دابا نعطي الطويرات ديالي يشربوا. باش الطويرات ديالي ضروري خصكم الماء في هاد الصهد هذا في الصيف تبدلوه كل 24 ساعه. من الاحسن كل 24 ساعه يتبدل الشرابات حتى هذاك الماء ما تيبقاش سخون على الطويرات. يعني باش الطويرات ديالك تبدل لهم الماء في كل 24 ساعه تعطيهم الماء جديد ما يضرهم ما والو. يعني كل حاجه تعرف دير لهم بلاصه وتعطي الطويرات ديالك يشربوا. هانتوما كي تلاحظوا انا تولعت معكم اليوم، وعمرني ما صورت لكم شي فيديو الصباح. اول مره نصور لكم فيديو الصباح وتشوفوا البيت عندي كي داير. الحقيقه ديال وقيته ديال تغيير الريش كي داير في الارض والزوان والروينه. ونقول لكم يلاه هذه يومين باش تنشطب، كل يومين تقريبا تنشطب لهم على ود الريش ما يخرجش برا السطح ويهبط للدار. الا هبط للدار تكون الروينه مع مولانا الدار الوالده. المهم هذا الفيديو هذا ما تنساش ديروا جيم وديروا ابوني وتفعلوا الجرس وبارطاجيو مع خوتكم. يلا نستافدوا مع عماد ودعموا القناه ديالي باش يبقى وصلكم ديما كل سيمانه ان شاء الله غنقلوح لكم فيديو. والله يسخر وتهلاو.